دخانو ما كان مشكل. حاجة منا كي راهم قاعدين هنا، شوفي هادو هنا تبدا l'attaque. ال remorqueur قدامك خايف ولا قدام ما كاين يقول. بعيد، راه بعيد بزاف. يا امي حابسين يا قدام صاحبي قدام. شايف بابور ما قدام. اسمه ضحى، اسمه ضحى. لا يجب كيف دايرين اوه حابسين. غادي اروح منا دخل منا هاي l'attaque. شو راهم تما l'attaque équipe l'attaque. وراهم البوليس على البابور يقدم. انا مش قريب من اول حاجة البوليس، هذا البابور يبعدوني الله يجيب هنا يبدا فيه هما شو عمرت. كيف يتكسر يمشي بقدم ما يديك. بالك هذاك الماء راهي تحت القاع. انا قريب ولا قريب. غادي نشوف وما حالتهم شريك. هذيك pompier tuyau tuyau. صحيح mais ماشي تما روح منا تحفر ديالي تجيك ساهله منا تجيك ساهله الريح راه يعاونك. شو راك؟ طلع السلام. ماشي. وروح le plan sécurité تاع البابور على فوق. راهي تزيد الحياة. شحال كاع هذوك كاع matériel اللي c'est un combustible. هذا قديم، دوك يجي الاخر يجي جديد. هذا قديم، هذا عيان. صار خايف ونقدم. والله العظيم تقول راني ليستو نخضرو. انت جاي بعدك تشوف. والله راني ليستو راني معاك. شي pompier. راني بري خويا 110. انا غادي مرة هذا وين دار في مرة ودي راك ال retard. يبعدها يبعد. دوك تجي الاخر يعاونوا جديد. صح. كسنا راكم جوا mais c'est pas l'attaque، l'attaque se vient par ici، se vient منا وتروح حبك يكب تبرد ديك الجهة هذيك تشوف دخلك حل هذيك نار هذه. انا نروح direct. مستغانم، البورتع مستغانم.